السلام عليكم. اليوم نروح الولاية نتاع ببجاية لنقف على آخر الأشغال للمحطة لتحلية مياه البحر ببلدية تقرمت بولاية ببجاية، بهذه الصور الرائعة من إنتاج الوكالة الوطنية للكهرباء AEC. بهذه الصور الرائعة من الفضاء نترككم إذن تتابعون هذا الفيديو الرائع عن هذه المحطة اللي عرفت قطعة أشواط جد معتبرة نحو التجسيد. والآن دخلنا في المرحلة نتاع التجهيز نتاع هذه المحطات. فيه 5 محطات على كل حال، راهي قيد الأشغال على مستوى طول الساحل الوطني بسعة إنتاجية إجمالية تاع 1.5 مليون متر مكعب يوميا لكل هذه المحطات الخمس. إذا نترككم تتابعون هذه الصور الرائعة بالدرون من محطة تحلية مياه البحر بولاية ببجاية. نترككم تتابعون، والسلام عليكم.